سلام الزينات حبيباتي، نصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. عليك يا حبيب الله. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم أم ملك النور ديزاد أو أم ملاك ديزاد. كما راكم تشوفوا مازالني مع التحضيرات، ما حبيتش ندير لكم فيديو واحد لأنه راح يجي بزاف طويل، قد ما نقصت فيه قليل جاني طويل. هنايا خياتي في هاد la vidéo راني حنشارك معكم واش جبت معايا من العمرة، وتانيك راح تشوفوا كيفاش راني حندير la boîte تاع التمر بكمية قليله تاع التمر، كيفاش عمرت هادو les boîtes. كيما كنتو تشوفوا هاد les boîtes coffret هكذايا شابين بالبزاف، عندي شحال من اللي شريتهم خياتي وما استعملتهمش، alors راهو جا وقتهم اجبدتهم. كيما راكم تشوفوا خياتي هنايا هاد les boîtes هادوما تقدري تستعمليهم لكل شيء، كيما شفتوا في l'emballage ديالهم تقدري تستعمليهم الكاتو ولا تقدري تستعمليهم حتى تحطيهم فوق يعني la coiffeuse ديالك، ديري فيهم يعني les bijoux تاوعك ولا ديري فيهم les parfums، يعني متعددين استعمالات كيما حبيتي. هنايا خياتي جبت un torchon هكايا، torchon يكون خشين شوية، غلفتو كامل بالالومنيوم. شوفوا خياتي وراني حندخلو في هذا البلاطو، ما نديرش torchon directement هكذاك لانه راح يجي شوية شام، ماشي شوية شامت، راح يجي شامت ما يجيش propre et tout. Alors فضلت انني نغلفو هكذايا ونعمرو هكذايا بالتمر، كيما تحبوا تعمروهم بالمكسرات ولا ديروا يعني واش حبيتو، ماشي لازم غير تمر، يعني باش هذيك la boîte ما ترفد لكمش بزاف. شوفوا خياتي كيفاش جات شابه روعه، جات حاجة يعني présentable هكذايا. التمر تحطيه في عفايس هكذايا في les boîtes تاع الكاتو ولا يعني ما شاء الله راهم في الاسواق كاين بزاف الانواع والاشكال. وهنا تاني زدت وحده، درت وحده argent ووحده doré. شوفوا خياتي هاي ليك هاي ليك، هذيك جات بزاف معمره، سيت نقصت منها باش يجو كيف كيف، عفوا. هامني كيفاش خرجوا، جاو روعه، يعني جا المنظر تاعهم ما شاء الله. شوفوا كيفاش جاو. انايا كي جاو ضيافي استقبلتهم بالتمر واللبن هكذايا، حطيتهم في les tables وعطيت لهم اللبن يعني هكذايا. يعني احنا كامل كي نروحوا في العرضات يعني ينحط التمر واللبن وخاصة للمعتمرين. شوفوا خياتي كيفاش جاو روعة ما شاء الله. حتى داك التمر جبتو من البلاد راهو يشهي معسل، واش نقول لكم الله يعسل يامي وياكم ان شاء الله. وهنايا خياتي راني حنومباليهم كامل لانه مانيش حندير في داري، راني حندير في بلاصة اخرى، ما يكفينيش باش ندير في داري. Alors كانوا عندي شوية غاشي ما شاء الله الله يبارك. Alors راني نومبالي ونحط فيهم. شوفوا راني كيما يقول لك راني ندير في الرزمات، راني يعني وين نلقى قفة نعمرها بالصوالح et tout، لانه راح نديبلاسي من داري كيما قلت لكم. وهنايا خياتي شوفوا اني حنشارك معاكم هادو الكيسان هادوما اللي جبتهم معايا من العمرة، مازالهم ب l'emballage هدا وراني فتحتهم معاكم، درتهم في سربيطه وغلفتهم في sachet، خفت لتفادي باش ما يتكسروليش. والله العظيم حتى الزوج تاعي انخلع، قال لي يا الله، قال لي حتى لتما ورحتي شريتي الماعن. الله غالب شفتهم عجبوني بالبزاف، يعني حاجة ما شاء الله مرسوم فيهم الكعبة، روعة الله يبارك، يعني ما شاء الله. شوفوا كاين تاع لاتاي، جبت un chope تاع قهوة حليب. شوفوا يعني تقدروا تستعمليهم كيما تحبي، ديروا فيهم من اللبن في رمضان ولا تواسي فيهم لاتاي، يعني معروف هادو ما راهم جاي الشكل تاعهم تاع لاتاي. وجبت انا تانيك تاع اللبن، يعني ماشي كيف كيف. شوفوا شحال شابين، روعة جو ما شاء الله. نقول لهم جميع واحد شرب منه ان شاء الله ربي يكتب له ويروح يشرب ماء زمزم في هذيك المكان ان شاء الله يا ربي. خياتي ان شاء الله هاد la vidéo راني حندير لكم التكملة تاعها. ما تنساوش خياتي ديروا اشتراك في القناة باش يلحقكم كل ما هو جديد ان شاء الله، وكلمه حلوة في ال commentaire كيما نتوما، وشاركوا هاد la vidéo مع الاصدقاء والعائلة اللي تاعهم الفائدة. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.